السلام عليكم أعزائي الطلبة. هذه المحاضرة هي من سلسلة محاضرات في موضوع Design of Machine Element Rivet Joints Part 2 Design of the Boiler Joints. Design of Boiler Joints. Design of Boiler Joints. The boiler has unitedal joints and as well as circumferential joint. الغيلايات تحتوي على ربط طولي بالإضافة إلى ربط محيطي. The unitedal joint is used to join the ends of the bit to get the record diameter of the boiler. الربط الطولي يستخدم لربط الصفائح للحصول على قطر البويلر. For this purpose, wood joint with two cover plate is used. لهذا النوع من الربط يستخدم ربط تناكبي مع غطاءين من الصفائح. The circumferential joint is used to get the record length of the boiler. الربط المحيطي ممكن استفادة من عدة لزيادة طول البويلر للحصول على طول البويلر. For this purpose, a lap joint with one ring overlapping the other alternately is used. في هذا الربط يستخدم توضع الرنجات أو الحلقات بشكل متراكب باستخدام اللاب جوينت بالتعاقب. Since a boiler is made up of number of rings, بما أن البويلر يستخدم عدة حلقات, therefore both longitudinal and circumferential joints occurs. بما أنه السخان يتكون من عدة حلقات، لذلك احنا نحتاج إلى الربط الطولي والربط المحيطي. في هذه الصورة صورة لسخان بويلر أو مرجل، وواضح هنا عندنا الربط المحيطي circumferential joint مثل ما واضح هنا double riveted zigzag circumferential joint lap joint. وأيضا عندنا واضح هنا الربط unitedal joint ربط الطولي. Design of unitedal point joint for boiler. عملية تصميم الربط الطولي للبويلر حسب النظام الهندي India Boiler Regulation. المنظومة الهندية يمر بعدة مراحل. هذه المراحل ممكن نستعرضها بالشكل التالي: thickness of boiler shell، سمك قشرة البويلر أو سمك جدار البويلر. ممكن استخدام هذه المعادلة اللي تساوي تي بي دي 2 سيجما تي مضروبة بالإفشنسي زائدا 1 ملي سماح التآكل. طبعا هنا التي هو thickness of boiler shell، البي steam pressure in boiler، ودي internal diameter of boiler shell، وسيجما تي permissible tensile stress for the plate of the shell، و efficiency of the unitedal joint. مع ملاحظة النقاط التالية: the thickness of boiler shall not be less than 7 ملم. سمك البويلر يجب أن لا يقل عن 7 ملم. The efficiency of the joint may be taken for the following table. ممكن الحصول عليه أو ممكن نأخذه من هذا الجدول.
اللي مرفق وحسب نوع الربط. هنا عندنا لاب جوينت وبوت جوينت، وعندنا سنجل ودبل ترابل ريفيتد مختلف الأنواع. زين، ونشوف هنا الكفاءة تتراوح من قيمة مينيموم إلى ماكسيموم، يجب أن تكون ضمن هذه الحدود للبويلر. India boiler regulation allow a maximum efficiency of 85% for the base joint. حسب النظام الهندي ممكن الحصول على كفاءة 85% للربط الجيد. أما الفاكتور اوف سيفتي، ففاكتور اوف سيفتي لا يقل عن 4 بالنسبة للبويلر. زين، وهنا عندنا جدول بين الفاكتور اوف سيفتي اوف بويلر جوينتس لعدة أنواع من الجوينتس مع نوعين من الربط، هاند ريفتنج وماشين ريفتنج، بالربط اليدوي والربط الميكانيكي. طبعا الربط الميكانيكي يكون كفاءة الربط أعلى، لذلك فاكتور اوف سيفتي يكون أقل في أكثر الأحيان. الجزء الثاني اللي نحتاجه هو الدايمتر اوف ذا ريفت. حتى نوجد الدايمتر اوف ريفت عندنا هذه المعادلة نسميها معادلة إيلونز امبريكال فورمولا. هذه المعادلة تعتمد على السمك مال سمك البويلر أو سمك المرجل، وتستخدم عندما تكون التي أكبر من 8 ملم. فهنا نطلع diameter of the rivet hole. diameter of the rivet hole. إذا طلعنا diameter of the rivet hole بهذه الطريقة اللي يكون إنه T أكبر من 8، أما إذا كانت أقل من 8 ملم فممكن نسوي معادلة مساواة بين الشيرينج ريزيستنس والكراشنج ريزيستنس ونطلع من عندهم قيمة التي. هذا الجدول يبين لنا diameter of the rivet hole الدي بالأسفل، والأعلى diameter of the rivet. طبعا في كل حسابات نحن نستخدم diameter of the rivet hole، لأنه بعد تشكيل الريفت في مكان المحدد يصبح القطر مالته يساوي diameter of the rivet hole. فإحنا من المعادلة السابقة نوجد الدايمتر للريفت هول، ونجي هنا هذا القيم هي قيمة الستاندر اللي مستخدمة بالبويلر، نشوف أي قيمة أقرب، نأخذ القيمة الأقرب، نقرب الأكبر، نقرب قيمة الدي دايمتر مال الريفت هول ثقب الريفت، وبمقابلها الدايمتر للريفت. المرحلة الثالثة والنقطة الثالثة من التصميم هو pitch of the rivet، المسافة بين الرفتات، وهذه ممكن إيجادها بمساواة بين التيرنج ريزيستنس والشيرنج ريزيستنس بهذه المعادلة. زين، مع ملاحظة التالي أنه البيتش أو الخطوة المسافة لا تقل عن 2 دي، قلنا الدي هو الدايمتر of the rivet hole، وذلك من أجل تشكيل رأس الريفت. النقطة الثانية عندنا the maximum value of the pitch of the rivet للبيوتدال joint of the boiler as per IBR حسب النظام الهندي، أنه حسب المعادلة التالية البيتش ماكسيمم لا تتجاوز هذه القيمة اللي هي C في T زائدا 41.28 ملم، والسي التي هو thickness والسي هو constant ممكن الحصول عليه من خلال الجدول التالي حسب عدد الرفدات للبير pitch length للخطوة الواحدة، وأيضا حسب نوع الربط.
لاب جوينت، وعندنا بوت جوينت سنجل ستريب، وعندنا بوت جوينت دبل ستريب. فاحنا حسب نوع الربط اللي عندنا ناخذ قيمة سي ونعوضها بهذه المعادلة نوجد البي ماكسيمم. راح تصير عندنا بالحسابات قيمتين، قيمة البي البيتش اللي طلعناها من مساواة التيرنج ريزيستنس والشيرنج ريزيستنس والبيتش الماكسيمم. زين، يجب أن نأخذ القيمة الأقل، يعني إذا طلعت البيتش ماكسيمم أقل من القيمة الأولى ناخذ البيتش ماكسيمم، وإذا كانت القيمة بالمعادلة الأولى أقل من البيتش ماكسيمم ناخذ القيمة الأولى. إذا نحن دائما ناخذ القيمة الأقل. الجزء الآخر هو distance between the rows of the rivet، هي المسافة بين الردات، وهذا حسب النظام الهندي Indian Boiler Regulation راح تكون بالشكل التالي. إذا كان عدد الردات متساوي بغض النظر إذا كان لاب أو بوت جوينت، إذا عدد الردات في الخطوط متساوي، خطين متساويات بعدد الردات، فللزجزاج نستخدم هذه المعادلة الأولى للمتعرج، وللتشين ريفتنج أو السلسلة نستخدم المعادلة الثانية. الحالة الأخرى إذا كان عندنا عدد الردات في الخط الخارجي هو ضعف نصف، هو بنصف عدد الردات في الخط الداخلي، وهنا أيضا تكون عندنا المسافة بين الخط الخارجي والداخلي إذا كان ربط السلسلة هي هذه المعادلة الأولى. أما بقية الخطوط إذا كانت متساوية طبعا بعدد الردات فنستخدم لها المسافة تكون 2D. الحالة الأخرى إذا كان عندنا أيضا الأوتر رو نصف عدد الردات بالإنر، عدد الردات بالأوتر رو هي نصف عدد الردات بالإنر الداخلي، لكن الربط هنا زجزاج، فالمسافة بين الخط الخارجي والخط الذي يليه هي هذه المعادلة 0.2b زائد 1.15d. أما المسافة بين بقية الخطوط المتساوية إذا كان عندنا عدد الردات متساوي فهي هذه 0.165b زائد 0.67d. هذه هي المسافات بالاعتماد. طبعا احنا ناقشنا هنا انه الاوتر رو هو الاساس اللي نشتغل عليه. الخطوة الخامسة من تصميم اليونيودال بوت جوينت الربط الطولي هو قيمة thickness of the boot strip T1 نرمزلها. الملاحظة الأولى أنه the thickness of boot strip is no case shall be less than 10 ملم، لا يجب أن يكون أقل من 10 ملم. إذن عندنا T1 الحالة الأولى ب 1.125T إذا كان الربط سلسلة وسنجل بوت ستريب إذا كان غطاء واحد. المعادلة الثانية إذا كان أيضا سنجل بوت ستريب لكن عندنا ربط زجزاج متعرج. المعادلة الثالثة إذا كان عندنا دبل ستريب ومتساوية العرض، يعني متساويات العروض دبل ستريب، وكان عندنا ربط سلسلة نستخدم هاي المعادلة T1 تساوي 0.625T. المعادلة الرابعة إذا كان ربط السلسلة أيضا لكن دبل بوت ستريب أيضا متساويات في العروض. الحالة الأخرى C for unequal width of boot strip إذا كانوا غير متساويات، يعني من الأعلى قيمة أحدهما عريضة والأخرى ضيقة، فإذا كانت العريضة 0.75T هذه العريضة، وإذا كانت ضيقة 625T، واحدة من الداخل، الأولى من الداخل والأخرى من الخارج. هذا هو السمك مال البوت ستريب. الجزء السادس في تصميمنا للربط الطولي هو المراجل، والمراجل كما مرت علينا سابقا هي تساوي
M1.5D. هذه الخطوات اللي استخدمناها في ربط الطولي للبويلر ممكن نستخدمها أيضا بالربط الاعتيادي. الجزء الآخر هو Design of Circumferential Lap Joint for Boiler، تصميم الربط المحيطي للبويلر. طبعا هنا ربط نوع مالته تراكبي. زين، الجزء الأول من عدة أو الجزء الأول والثاني اللي هو thickness of the shear والdiameter of the rivet، نستخدم نفس الخطوات اللي استخدمناها بالربط الطولي. عدد الرفدات ممكن أن نحسبها بالشكل التالي. نحسب الشيرنج resistance of the rivet، هذه المعادلة مالتي، معادلة بدلالة ال N مساحة الشير ستريس، وهنا ال N عدد الرفدات الكلي. زين، وأيضا نستخدم معادلة القوة الكلية الناتجة من البريشر اللي هي WS تساوي لنا مساحة قطر الشير بولر شير مضروب في البريشر. فهنا راح تساوي بين القوتين هذول، القوة الأولى والثانية. يبقى عندنا ممكن نستخرج من عندهم قيمة ال M، عدد الرفدات في الربط المحيط. هذا الشكل يبين لنا الربط المحيطي والربط الطولي. هنا عندنا ربط طولي unilateral joint treble riveted with joint zigzag، هذا الجزء. وهذا الجزء الآخر هو circumferential double riveted lap joint zigzag، وهنا عندنا overlap للربط. هذه نقطة التقاء الربطين الطولي والمحيط. الجزء الآخر هو pitch of rivets، المسافة بين الرفدات. المسافة بين الرفدات ممكن نستخدم معادلة الافشنسي بالنسبة لل circumferential joint اللي هي هاي المعادلة. الكفاءة تساوي لنا B1 ناقص D على B1. طبعا ال B1 هنا البيتش لل circumferential joint. بعدها نجي نطلع أو نستخرج number of the rivets. number of the rivets ممكن استخدام هذه المعادلة، إنه الباي في الدي زائد تي على بي، يطلع عندنا عدد الرفدات في الخط الواحد. عدد الرفدات في الخط الواحد، وعدد الخطوط هو يسمى لنا عدد الرفدات على عدد الرفدات في الخط الواحد، يطلع لنا عدد الخطوط. لذلك ممكن نقرر نوع الربط يكون عبارة عن خط أو خطين. زين، والدي هو الانر دايمتر اوف ذا شير. نعم. وطبعا بالنتيجة احنا لازم نشيك او نتحقق من قيمة البيتش، انه تكون ضمن حدود اقل من الماكسيمم بيتش حسب النظام الهندي، حسب المعادلة اللي استخدمناها قبل قليل بالربط الطولي. أما المسافة بين خطوط الرفدات فممكن استخدام أيضا المعادلة اللي استخدمناها بالربط الطولي. يبقى الجزء الأخير هو الأوفرلاب. ممكن استخدام المعادلة التالية، أنه عدد الخطوط ناقص 1 في البي بي أو الباك بيتش زائد 2M. بهالشكل ممكن نكتبها، انه NR هنا هو عدد number of the rivet. ناخذ مثال على ذلك. A steam boiler is to be designed for a working pressure of 2.5 Newton over millimeter square with it is inside diameter 1.6 meter
given the design calculation for the longitudinal and circumferential joints for the flowing working stress for steel plate and rivet in tension 75 megapascal, in shear 60 megapascal, in crashing 125 megapascal. إذن بهذا السؤال هو رايد من عندنا تصميم البويلر ومعطينا البراجر، قيمة الوركينج براجر، قيمة الضغط العالي 2.5 نيوتن أوفر مليمتر سكوير، معطينا الدايمتر للشير، ورايد من عندنا حسابات الربط الطولي والمحيطي، ومعطينا الوركينج ستريس للبليت والربط. هنا نفس المعدن للبليت والربط، فذلك نفس القيم يعطيك إياها، ممكن تكون مختلفة وقيم مختلفة. فنجي نبدي خطواتنا خطوة واحدة، خطوة. أولا الربط الطولي، وخطوات الربط الطولي كالتالي: أول شيء السمك التي حسب هذه المعادلة بي في الدي 2 سيجما تي، القيم كلها موجودة، نطلع قيمة التي، ممكن نخلي القيمة إلى أقرب رقم صحيح. بعد هذا نطبق معادلة الدي diameter of the rivet hole، diameter of the rivet hole، ونطلع قيمة diameter of the rivet hole. هذه القيمة نجي نقارنها بالجدول اللي عندنا، أقرب قيمة لهذه هي diameter of the rivet hole هو 34.5 ملم، معنى الدايمتر المقابل إلها للريفت هو 33 ملم. إذن أصبحت هذه القيم عندنا قيمة diameter of the rivet hole وقيمة diameter of the rivet. طبعا بالمعادلات كلها راح نستخدم احنا الدي اللي هو diameter of the rivet hole. البيتش of the rivet، الخطوة أول شيء احنا حتى نحدد الخطوة لازم نحدد نوع الربط اللي عندنا، لأننا بالسؤال هو ما معطينا الربط، فاحنا نفرض الربط أنه trouble riveted double strip will joint with unequal cover strip as shown in the figure 9-11. إذن احنا حددنا نوع الربط، وعلى أساس هذا النوع راح نشتغل. قبل ما نبدأ بالحل خلينا نشوف الشكل الربط الطولي اللي هو trouble riveted double strip unequal butt joint. مثل ما هذا قدامنا هو عبارة عن ربط طولي ثلاثي غير متساوي في الغطاء، يعني الغطاء الأسفل يكون أكبر من الغطاء الأعلى أو أعرض من الغطاء الأعلى. وأيضا عندنا حالة أخرى أنه عدد الرفدات في الخط الخارجي يكون أقل من عدد الرفدات في الخط الداخلي أو نصف العدد. معناه أنه البيتش هنا الخط الخارجي تساوي ضعف البيتش بالخط الداخلي. وتوضيح أكثر أنه إذا أخذنا هذه هي البيتش فنشوف المسافة هنا بين الخط الخارجي هي أكبر أو ضعف الخط الداخلي. طبعا هنا الربط هو ربط زجزاج متعرج. هذه راح بالحسابات نتطرق لها انه البتش هنا نحن راح نحسب على البتش الخارجية، يعني حساباتنا كلها على طول خطوة يساوي طول الخطوة بالصف الخارجي، فيكون هنا عدد الرفتات المعرضة للقص هو هنا بالخط الخارجي هو ربد واحد باعتبار نصف منه ونصف منه خط واحد، وبالخطين الداخلية هو رفدين برفدين يعني 4 رفدات باعتبار خطين. بالإضافة إلى حالة أخرى أنه هذني الخطوط الداخلية
تتعرض إلى قطع من منطقتين، يعني دبل شير، وهنا بالخارجية تتعرض إلى شير واحد أو قطع واحد فقط. زين، فإنه معناه أنه عدد المساحة المعرضة للقطع راح تصير هنا 4 في 2 زائد 1 القطع الخارجي. هذه راح نطلع. بعد أن حددنا نوع الربط ممكن الآن أن نحسب البيتش. نحسب أول شيء تيرنج ريزيستنس، هذه القيمات تكون البيتش هنا مجهولة، تطلع عندنا المعادلة رقم 1. بعدين نحسب الشيرنج ريزيستنس، والشيرنج ريزيستنس هنا مثل ما وضحنا على الرسم هي عندنا 4 رفدات تتعرض إلى دبل شير. في البويلر نضرب الدبل 1.875، بالإضافة إلى عندنا ربد واحد يتعرض إلى شير واحد، فنطلع قيمة الشيرنج ريزيستنس بالبيتش لينث. الآن نساوي بين المعادلة الأولى والمعادلة الثانية، نطلع قيمة البيتش، فطلعت عندنا قيمة البيتش 261 ملم. بعدين نجي نتحقق من الماكسيمم بيتش. الماكسيمم بيتش يساوي نص سي تي زائد 41.28 ملم. السي ناخذها من الجداول، عندنا 5 رفدات وعندنا بوت جوين دبل ستريب، إذا السي هي 6. فنجي نعوض هنا بالمعادلة نوجد قيمة البي ماكسيمم، تطلع لنا 209 ممكن تقريبا 220، وهذه القيمة هي أقل من القيمة الأولى، إذا نعتمد القيمة الثانية في حسابات. هذه هي البيتش للأوتر رو أوف ريفت. الإنر رو هو نصف البيتش، باعتبار أنه الأوتر رو هو ضعف العدد، الأوتر رو هو نصف العدد والإنر هو ضعف العدد، فإذا 220 على 2 يطلع 110، فيطلع عدد الرفدات، عدد طول البيتش أو البيتش في الإنر رو. نجي للجزء الآخر اللي هو distance between the rows of the rivet. هنا عندنا أول شيء المسافة بين الرفدات، وهو الخط الخارجي والخط الذي يليه من الخطوط الداخلية. فهنا ممكن نستخدم هذه المعادلة اللي هي 1.2b 1.15d، باعتبار أنه الخطين غير متساويين، الخط الخارجي هو نصف العدد الخط الداخلي، فنطلع هذه القيمة، قيمة البيتش باج أو الباج بيتش، تطلع لنا بهذا الشكل. زين، بعدها بين الخطوط الداخلية يعني الخطين المتبقية المسافة بيناتهم شنو؟ هنا الربط عندنا زجزاج والخطوط متساوية، عدد الرفدات متساوية، بمعنى نستخدم هذه المعادلة فطلع لنا هذه القيمة. طبعا هذا لأنه عندنا نوعين من الخطوط استخدمنا قيمتين للبيتش، وما إذا كان الخطوط متساوية الرفدات فما نحتاج إلى معادلة واحدة. The thickness of the boot strip، الغطاء، هنا أيضا عندنا غطائين يعني غير متساويين، واحد عريض وواحد ضيق. فللعريض T1 0.257 والتي موجودة، وللضيق نستخدم هذه المعادلة. وهنا طلعت لنا قيمتين، قيمة للغطاء العريض وقيمة للغطاء الضيق. بقى عندنا الميرجن الحافة، وهذه معادلتها معروفة بالنسبة لنا، هي ثابتة M تساوي 1.5D، وتطلع لنا تساوي 52 ملم.
هسه ممكن احنا نشيك الكفاءة هنا شو راح تكون عندنا. ممكن نشيك الكفاءة بالشكل التالي، انه التيرنج ريزيستنس والاوتر رود هذه القيمة مالته، والشيرنج ريزيستنس اوف ذا ريفت هي نفس القيمة اللي طلعناها سابقا، قيمة الشيرنج ريزيستنس. أيضا نستخرج قيمة الكراشنج ريزيستنس اوف ذا ريفت، وهنا عدد الردات 5 ونفس العدد في الشيرنج ريزيستنس، نطلع كراشنج ريزيستنس. عندنا بهذا الربط عندنا حالة ممكن أن يحصل بها الفشل، ممكن يصير عندنا تشقق بالبليتة أو الصفائح في الخط الثاني، لكن هذا وقت محتمل فقط إذا صار عندنا قطع بالخط الخارجي في الردات. بمعنى آخر أنه راح يصير عندنا combined tearing and shearing resistance. فإذا هنا التيرنج في الخط الثاني ناتج من الشيرنج في الخط الأول، وبالتالي راح يكون عندنا قيمة هذا combined tearing and shearing resistance تطلع لنا هذه القيمة. من هذه القيم اللي طلعت لنا ممكن أن نعرف قيمة strength of joint اللي هي أقل قيمة من القيم أعلى، أقل قيمة من القيم اللي استخرجناها سابقا للresistance. نحتاج أيضا strength of the riveted of solid gate، وسوينا بي في التي في سيجما تي، أيضا نطلع قيمتها ونقسم القيمة الأولى على القيمة الثانية حتى نطلع الكفاءة. تطلع لنا الكفاءة 80%، 80.8%. إذن هذه هي قيمة كفاءة الربط. الربط الآخر بالبويلر هو circumferential joint. سمك الجدار البويلر هو التي، والدي diameter of the rivet hole هو كما استخرجنا في الحالة الأولى اليونتيتال جوينت هو الربط الطولي اللي هي تي 28 والتي 34.5 ملم. number of the rivet ممكن أن نوجد من المعادلات التالية اللي هي معادلة الشيرنج ريزيستنس، عدد الردات مضروب في المساحة في الشيرنج ريزيستنس أو شيرنج ستريس، وهذا يساوي لنا قوة الضغط داخل البويلر اللي هو مساحة البويلر في الضغط. نساوي بين المعادلتين ونطلع قيمة معادلة الN. وهنا طبعا ممكن استخدام هاي المعادلة مباشرة، يعني الN تساوي دي تربيع في في على دي تربيع في تاو، ونطلع قيمة الردات. هنا الردات نضربها إلى رقم عدد صحيح زين قابل القسمة على عدد الصفوف اللي احنا راح نفضها أو نوزعها أو هو يذاكرها بالسؤال. فنجي نشوف القيمة الثانية أو pitch of the rivet. نفرض الربط هنا مالتنا، نفرض أنه double riveted lap joint zigzag، فإذا معناه أنه خطين، فهذا الرقم معناه ينقسم على 2، فكل خط يصير عندنا 45. هذه 45 لازم نوزعها على محيط البويلر اللي هو باي في دي زائد تي على عدد 45، وتطلع لنا 113.7 ملم. هذا العدد غير قابل للتقريب، يبقى نفس العدد نفس الرقم يعني حتى يكون عند التوزيع صحيح. نحتاج أن نتحقق من أنه هذا البيتش هي أقل من البي ماكسيموم أو البيتش ماكسيموم. أيضا نروح للتيبل حسب نوع الربط، دبل ريفيتد خطين عندنا البيتش بيها ريفدين، إذن
2.62 ونعوض هنا بالجدول أو نعوضها بالمعادلة من الجدول نطلع القيمة تطلع لنا 114. احنا عندنا البتش اللي طلعناها قبل قليل هي 113.7، إذن هي هذه الأقل اللي هذه هي راح نعتمدها في حسابات. ممكن نحسب الكفاءة هنا بعد ما عرفنا البتش انه البي ناقص دي على بي 1 وتطلع الكفاءة 65%. هذه كفاءة الربط السيركمفرنشال جوينت. المسافة بين الرفدات بما أنه هنا الزجزاج الربط وعدد الرفدات متساوي بالخطوط، فإذا ممكن استخدام هذه المعادلة. نعوض عن القيم نوجد قيمة الباك بيتش. الجزء الأخير هو الميرجن أو قبل الأخير هو الميرجن اللي هو يساوي لنا 1.5 دي. يطلع لنا هذه القيمة هي نفس القيمة اللي بالربط الطولي باعتبار الدي هو نفس الدي. الخطوة الأخيرة هي الأوفرلاب أو التداخل بين البليتات أو بين الصفائح. تداخل يساوي لنا number of the row ناقص 1 BB زائد 2M. هنا عدد الصفوف عندنا 2 ناقص 1 في الباك بيتش اللي طلعناهم زائد 2 في الميرجن، فتطلع القيمة 164.6 ملم. هذا هو التصميم circumferential joint، وهذا التصميم الكامل للبويلر. شكرا جزيلا لإصغائكم.